شوارع كلها عزلت، باع سيارات، محلات عزلت. هاي القهوة على الكورنيش كلهم واكلين. راح يطلع موكب الاحزان هاي السماوه، كلها عزلت، المحلات، الشوارع سددت. هسه راح يجي الموكب واوريكم التصوير. هاي هذاك القطع، بحيث السيارات هاي الواقفه ظلت هنا، لا واحد يطلع ولا يطلع، بس سيارات الشرطه. حضور كلش حلو، انا اوريكم، يعني تقول العاشر محرم اليوم. أمست الأم بنوح. يعني العالم تخرج من الدرابين، من ما كانت تخرج عالم. ماكو من ما تطلع تلقى وادم، الشارع حيف بعد ما بادي. بس من يجون هسه صورتكم شغل. تجمع رهيب، التجمع رهيب، هنيالكم اهل السماوه. يا قلبي مكسرين بعد قلبي جاوب. حاليا وصل موكب الاحزان وراح اصور لكم تصوير جوي. Yeah.